عندنا واحد الدرس اللي لقيت فيه مع التلاميذ. طبيعه الحال انا تنهضر افيك اكسبيريونس. بون التلاميذ لقاو بعض المشاكل في لي ليتر. الوغ اليوم قررت ندير معكم لا ستركتور دون ليتر، لي كاركتيرستيك اي لي تيب، بون تو سو كي انتريس لا ليتر. كما قلت سابقا انا تنبغي نهضر بالدارجه الفصحى باش انني نشرح مزيان، وانا دايره القناه لكي ابسط. غادي نهضر بزاف واخا انه سي درس الفرونسي، مي انا بغيت باش يفهموا التلاميذ بطريقه اللي هي مناسبه ويفهموا بطريقه زوينه مبسطه. غادي نهضر بالدارجه. لا ستركتور دو ليتر، الرساله ككل. صحاب الثالثه اعدادي غادي نبداو معكم بلي تيب دي ليتر. اوكي، هناك انواع ديال لي ليتر. غادي نبداو بلي تيب دو ليتر. La première, c'est une lettre administrative. La lettre administrative. Il y a la lettre administrative, il y a la lettre personnelle. Ok? Alors, il y a la lettre administrative, l'administration. Alors, la باينه واخا ماشي مشكل، انا غنحاول نبسط ونهضر بالدارجه باش انكم تفهموني. Alors, la lettre administrative هي رساله اداريه. اوكي؟ administrative رسالة إدارية. أوكي، رسالة إدارية. هاد الرسالة الإدارية لمن غادي نكتبوها طبيعة الحال بما أنها سي اون ليتر أدمنستراتيف، أون فا ليكرير أ اون ليتر، سي اون ليتر كون أنفوا أ اون أدمنستراسيون. أ اون أدمنستراسيون، شنو هي الأدمنستراسيون؟ يعني إدارة ما، الإدارة. l'administration الإدارة. ça veut dire une lettre administration. هاد الرسالة الإدارية ستكتب إلى إدارة ما. ومنين نقولوا الاداره يعني غادي يكون واحد لو ريسبونسابل، واحد المسؤول. اوكي، داكشي راه مسترسل. اون ليتر ادمنستراتيف اداريه ستكتب طبيعه الحال الاداره. الاداره عندها واحد المسؤول، عندها واحد الديريكتور، عندها واحد ديريكتريس، عندها واحد المدير، عندها واحد المديره، وواحد ريسبونسابل تو سامبلومون، يعني بصفه يعني خاصه لو ريسبونسابل، يعني كاين واحد المسؤول تماك. اوكي، اتونسيون مازال غادي نهضروا في هاد الحيتيات، لان علاش غنكتبوا هاد لا ليتر اداريه اصلا باش نكتبوها حقاش داكشي كلشي غادي نشرح بتفصيل ممل. دابا بغيت نشرح لكم هاد لا ليتر ادمنستراتيف اللي هي اداريه اللي تنكتبوها الاداره الادمنستراسيون. مادام انه مدير ومسؤول كبير في اداره ما، طبيعه الحال حنا مربيين غادي نهضروا معاه، راكم عارفين. افيك لا بوليتيس، باحترام. لذلك غادي نستعملوا دي مو دو بوليتيس. اوكي، افيك بوليمون. هاد لي مو بوليمون اللي ضروري تنستعملوا فو باش نكبروا بالشخصيه. voulez-vous، voulez-vous. ok، pouvez-vous، pouvez-vous. تنستعملوا هاد الكلمه. انا كتنخربق السبوره ولاد، حاولوا تفهموا معايا. فو، هاد الكلمه هذه فو اللي هي تتعني لا بوليتيس، يعني تنستعملوها لا بوليتيس اللي هو الاحترام. نكبروا بالمدير يعني بالمسؤول. اوكي، تنقول مسيو لو ديريكتور، مدام لا ديريكتريس، يعني تنكبروا به. هذه سي اون ليتر ادمنستراسيون. هاد لا ليتر دادمنستراسيون كون فا ليكري بور اون دوموند. طبيعة الحال بغينا داك المدير غادي ندومونديلو شي حاجه. une demande d'autorisation. Qu'est-ce que ça veut dire autorisation? بغا نهضروا في هذا الشيء. une demande d'autorisation ça veut dire نطلبوا له شي طلب. الاذن، autorisation، l'autoriser يعني تنطلبوا منه الاذن pour faire quelque chose. qu'est-ce qu'on va faire? On va faire quelque chose dans son établissement. OK, on va discuter après. غادي نهضروا هذا الشيء بتفصيل كما قلت لكم. دابا غير بغينا نعرفوا الانواع ديال الرسائل وغنديروا لا ستركتور نديروا البلان ديال ديك الرساله. صافي متفاهمين؟ مزيان. هاهي الاولى. الثانيه لا ليتر
personnelle. La lettre personnelle. شخصية. personnelle ديالي أنا. شخصية. Ok. La lettre personnelle. شخصية. Bon. يعني bon شخصية ما نداش منها. Amical هي صديق صداقة. Alors personnel تنزيدو لها حتى intime. Alors تنظن أن كل شيء غادي يفهم. اوكي. Alors كاين لا ليتر بيرسونيل اميكال انتيم كلهم عندهم معنى وحده. كاسكو سافو انها شخصيه تتكتب سي با مو ان امي، تتكتب الانامي صديق، تتكتب الكوزان une tante. Pourquoi pas mon père, ma mère, c'est pas une copine, qu'est-ce que ça veut dire, un mari à sa mariée, c'est pas quelque chose. Mais هي شخصية يعني تكتب لصديق لصديقة أو صديقة لصديق أو صديق لصديق، صديقة لصديقة، خالاتك، عمتك، أبوك، أمك. المهم تتبقى علاقه شخصيه. اوكي. الوغ مادام انها اميكال بيرسونيل شخصيه اذا غنكتب فيها اللي بغيت. يعني ما غاديش بحال صاحبتي ما غاديش نقول لها وسعادتكم، فهمتوني؟ ديال البوليتيس ما فيهاش. ما غاديش نقول لها سعادتكم بحال المدير، تنقولوا الى السيد فلان، الى السيد فلان. يعني كاين الاحترام. تنديروا ديك فوليفو بوفيفو مسيو مدام. اوكي. مي personnel, non. Personnel, c'est une lettre normale qu'on écrit à un ami, qu'on écrit à quelqu'un qui est intime dans ma vie. يعني بكل ارتياح نقول لها cher ami, cher tante, cher papa, cher maman, cher Leila, cher c'est pas moi, cher Mourad, cher c'est pas. Alors une lettre qu'on exprime des mots très importants, des mots simples. Exprime des mots simples. ok. يعني كلمات بسيطة، ما نديروش دي مو كومبليكي اللي هما معقدين. دي مو سامبل. اوكي. دي مو سامبل. الوغ شنو قلنا في هذا يلا مازال ما بديناش في ستركتور دو ليتر. يعني البلان ديال الرسالة مازال ما بديناش، لان كل وحده عندها البلان ديالها اللي خصكم ضروري ديروها. انا غنوريها لكم دابا. انا غير بغيت نوريكم بعض الامثله ديال لي ليتر، يعني انواع ديال بعض الرسائل اللي هي عندكم دابا السنه الثالثه اعدادي. الوغ عندكم في الموحد وعندكم ضروري جدا خصكم تفهموهم. ومع الاسف وليداتنا ما عندهمش مع الفرنسي وما تيفهموش الفرنسي. مي ما عندكم ما ديروا وليداتي، ما عندكم ما ديروا. خصكم تكيفوا مع الواضح وتحاولوا انكم ديروا واحد المجهود شويه باش انكم تفهموا. اوكي. الوغ ركزوا معايا. انواع ديال نعاود شويه باختصار. انواع ديال لي ليتر. عندنا لا ليتر ادمينستراتيف. غير تفكروا لادمينستراسيون، تفكروا لادمينستراسيون اللي هي الاداره. اذا مجرد ما نفكروا اون ليتر ادمينستراتيف اداريه يعني غنكتبوا مع مسؤول. الوغ تو سامبلومون لو كونديسيون تيخدم. vous voulez-vous, pouvez-vous, monsieur. ما نقولوش cher Ahmed. Non, cher monsieur le directeur. ok. cher, c'est très simple. cher monsieur le directeur, chère madame la directrice, je vous demande. ok. يعني سعادتكم أطلب منكم حضرتكم. يعني تتكبر بديك الشخصيه. اوكي. اسهل ما يكون. الوغ لا دوزيام تيب كاينه لا ليتر بيرسون اللي هي شخصيه. بون في هاد لا ليتر اللي هي شخصيه اميكال انامي كاين بزاف. باغ اكزومبل كاين فيها لا ليتر دو ريميرسيمون، نكتب نشكر صاحبتي ولا شي واحد في هذيك الرساله ريميرسيمون. اوكي. كاين لي ليتر دو فو يعني مناسبه، عيد ميلاد، سي با دي فو، فيليسيتاسيون، دو فيليسيتي كالكا يعني اهنئه، التهنئه. لي فو هي التهنئه. كاين لي ليتر دو كوندوليونس مع الاسف يعني ديال العزاء، تنتاسف على موت فلان وهذا. كاين شنو نسيت عاوتاني
les lettres de vœux, de remerciement, de condoléances, d'invitation, inviter quelqu'un, un mariage, un baptême, je sais pas quoi, une fête. اوكي الوغ هادوك تيبقى شخصيا ما تنكلفوش راسنا فيهم في الكلمات المعقده، تنهضروا في دي مو سامبل شير امي شير هادي داكشي تري فاسيل. اوكي الوغ فهادشي كامل كاين شي كلمات اللي خصكم تحفظوهم، ورغم ذلك مازال نكتبهم في السبوره، يمكن مازال نراجع معكم. كاين مثلا انا بغيت نكتب رساله، سواء انا بغيت نكتب رساله الاميكال يعني اون كوبا او اون كوبين، او بغيت نكتب اون ليتر ادمنستراسيون او ديريكتور، يعني بحال الوغ انا اللي تنكتب الرساله تنتسمى ليكسبيديتور. اوكي ليكسبيديتور او ليميتور او لو ديستيناتور. اوكي بون انا نكتبها لكم باش تبقاو عاقلين عليها. كاين انا التي اكتب الرساله تنتسمى ليكسبيديتور او لو ديستيناتور او ليميتور. جو ريبيت وحده فيهم حفظوها وصافي. فاش يقول لكم شكون هو ليميتور، لان هادو تيطرحوا اسئله في الموحد او في امتحانات القسم. ليميتور عقلوا عليها، انا نكتبها لكم في السبوره. ليميتور ليكسبيديتور لو ديستيناتور الذي يكتب الرساله. اوكي مزيان. اما الذي كي غوسو لا ليتر، الذي يستقبل الرساله اللي هو المدير او لامي، وين دابا نقول لكم تكون في الاخر، الذي كي غوسو لا ليتر اللي تيشد الرساله تنقولوا له لو ديستيناتير او لو ريسبتور. لو ديستيناتير تير افيك لو ديستيناتير، والذي يكتب تنقولوا لو ديستيناتور. الوغ هذا يكتب وهذا المرسل اليه. اعتذر ما عنديش مع العربيه بزاف، هي لغتي الاصل ولغه الام، مي اعتذر انا ما عنديش معها بزاف، كيضحكوا عليا التلاميذ ديالي. الوغ كاسكون ا دي لو ديستيناتور هو الذي المرسل اليه، يعني اللي تيشد الرساله. هو لو ديستيناتور هو الذي يكتب الرساله. بون الذي يكتب رساله قلنا عنده بزاف، ليميتور لو ديستيناتور ليكسبيديتور وي. اما الذي المرسل اليه يعني الذي كي غوسو لا ليتر اللي تيشد البريه تنقولوا له لو ديستيناتير. الوغ بزاف ديال التلاميذ تيغلطوا ما بين لو ديستيناتور اي لو ديستيناتير. الوغ حفظوا لو ديستيناتور الذي يكتب الرساله كي اكري لا ليتر، ديستيناتور كي غوسو لا ليتر المرسل اليه، او لو ريسبتور بحال الريسبتور ديال سي با مو بارابول شي حاجه. ريسبتور يعني الذي توصل له الرساله، ريسبتور. اي بيان سي هادشي اللي بان ليا دابا في لي تيب دو لا ليتر، او لو ديستيناتور ليميتور ليكسبيديتور او لو ديستيناتور ريسبتور يعني الذي يرسل الرساله والمرسل اليه. اش باقي؟ اوكي سي. الوغ دابا غادي نشوفوا في البلان ستركتور دو لا ليتر، وعاد نشوفوا لا دوموند دوتوريزاسيون. شنو هي لا دوموند دوتوريزاسيون؟ وانا معاكم. بون انا جي في effacer le tableau pour faire le plan de la structure de la lettre. Alors كما قلت لكم لا structure d'une lettre درت لكم البلان ديال الرساله، البلان ديال البرا. بون غيبان لكم هادشي مخربق، مي انا راه غنشرح لكم وغادي تفهموا. مي كنت نكتب قبل باسكو ما بغيتش نطول معكم الفيديو. الوغ كما قلنا هنايا لا ليتر d'administratif. اوكي لا ليتر d'administratif سي اون ليتر اداريه. لا ليتر بيرسونيل اللي هي رساله شخصيه. اوكي الوغ حتى
الوغ دابا قالوا لكم كتبوا اون ليتر ادمينستراتيف، يعني اون ليتر اداريه كما قلت لكم تكتب اداريه، تكتب لان ديريكتور او مهم ان ريسبونسابل. الوغ ها الاطار ديال الرساله. دابا ها هي الرساله، هانتوما ركزوا معايا، ها هي الرساله، ها هو. الوغ البلان ديالها اوكي. فاش تربحوا النقاط، هادشي تنهضر مع الناس اللي ما تيفهموش كاع الفرنسي، الناس اللي على قد عقلهم. الوغ غير يمشيو معايا دقه دقه غادي يفهموا. تتمشي لسيدي الورقه ولا اختي الورقه اوكي، تتمشي الورقه غادي تكتبي رساله. هذا نموذج ديال رساله اداريه، نموذج ديال رساله اداريه. غادي تربحي نقيطه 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 من اي حاجه قلتها لك دابا، واخا ما تكونيش تفهمي الفرنسي. اول حاجه ها هو ها الورقه ياكو، غتمشي للراس ديال الورقه، غادي تكتبي هنا لو ليو اي لا دات، تاريخ الزمان والتاريخ، زمان والمكان. الوغ الزمان والمكان ها هو هذاك، راه ما تنعرفش نشرح بالعربيه. الوغ الزمان والمكان. الوغ لو ليو اي لا دات، التاريخ بحال دابا التاريخ ديال مثلا اليوم لو 23 لو 24 سي با لو 24 يمكن بون لو 24 مكناس كذا او بون. غادي تكتبوا المدينه والتاريخ ديال اليوم. نتوما تكتبوا رساله غتكتبوا التاريخ والمكان 23 اكتوبر هنا مكناس اوكي. هذه تكتبوها في الحرف ديال الورقه ديال الرساله لو ليو اي لا دات. هانتوما غتربحوا النقيطه ديالكم وجوج النقاط، حيت هادو من الضروريات ديال الرساله. الوغ الاستاذ او الاستاذه اللي تتصحح اول شيء واخا ما فهمتوش ما تكتبوا داك الوسط، واخا ما فاهمينش، ولكن هادو الا كتبتوهم غتربحوا نقاط اوكي. الوغ نتمنى ها الورقه تمشيو للراس ديال الورقه لو ليو الى دات، الزمان والمكان، التاريخ والمدينه. مزيان لو 25 اكتوبر حيت تكتبوا التاريخ القسم. الوغ دابا كملنا مع لو ليو لا دات، ساهي ها القطع بعتوها. غنمشيو دابا لثاني حاجه. هانتوما هنا كما قلت لكم في الجنب صافي المكان والزمان. نمشيو للجنب ديال الورقه، الراس الورقه لي كوردوني دو ليكسبيديتور. لي كوردوني شنو هما لي كوردوني؟ المعلومات الشخصيه ديال انا التي اكتب الرساله. انا سميره فلانتا كوم سا، سميره جو سي با سلمى، المهم الاسم ديال انا اللي تنكتب الرساله. لي كوردوني دو ليكسبيديتور. لي كوردوني هي المعلومات، المعلومات الشخصيه من اسم ونسب، الاسم والنسب، رقم الهاتف، الجيميل وعنوان السكن اوكي. يعني فاش ندخلوا شي اداره، فاش نمشيو شي بلاصه تيقولوا ان انتروتيان سي با ان ترافاي كلكو شوز كوم سا، شي بلاصه هكا تيقولوا لك عطيني معلوماتك الشخصيه، يعني اسمك سنك عنوان بيتك. هادو هما لي كوردوني. باش الا دازت لكم دابا وهكا شي بلاصه سمعتوا لي كوردوني كتساوي هما معلوماتك الشخصيه. الوغ هنايا في هاد لا بارتي الطريف هادي تنكتبوا لي كوردوني دو ليكسبيديتور اللي قلنا قبيله. ليكسبيديتور ليميتور لو ديستيناتور هما الذي يكتب الرساله. باغ اكزومبل انا تنكتب الرساله، غنجي للطرف ديال الورقه ديالي هنا غادي نكتب لي كوردوني ديالي، سميتي فلانتا، اسمي كنيتي والاسم ديالي، عنوان المنزل ديالي، رقم الهاتف ديالي، الجيميل تاعي. متفاهمين؟ ها جوج النقط ديالكم ربحتوهم. هادشي اللي تنقول اللي غادي نأطر ضروري تكتبوا في الرساله وتربحوا النقط. هادشي واخا ما تعرفوا والو. انا تنهضر مع التلاميذ اللي ما فاهمينش الفرنسي، اللي ما عارفين ما يديروا، هي اللي يتبعوني يديروا هاد الخطوات كوميم ما نمشيش خاوي، كوميم انا ربحت شي نقاط اوكي. درت لو ليو لا دات مزيان، وي ها النقطه ديالي. جيت للطرف هنايا كتبت المعلومات ديالي، سميتي كنيتي كما قلت لكم، لي كوردوني دو ليكسبيديتور. هنا الذي يكتب الرساله، المعلومات الذي يكتب الرساله. تنظن نتصاب ان شاء الله تكون باينه. الذي يكتب الرساله تيسميوه ليكسبيديتور. ها هو ليكسبيديتور، لان راه تيقول لكم شنو هو لا ديفينيسيون ديال ليكسبيديتور في الامتحانات.
تيقول لكم لا ديفينيسيون. كاسكو سا فو دير لا ديفينيسيون؟ اش هي ديفينيسيون؟ هي زعما شنو هي المعنى ديال لا ديفينيسيون. سميتي المعنى ديال ليكسبيديتور. لا ديفينيسيون زعما التعريف. اوكي. الوغ ليكسبيديتور او ليميتور، لان كاين بعض في الرسائل او التمارين او في الكتب او هذا تسمعوا ليميتور. راه ليميتور هو ليكسبيديتور هو لو ديستيناتور، نفس المعنى. اوكي نفس ليكسبيديتور ليميتور لو ديستيناتور دوم نفس المعنى، الذي يكتب الرساله. مزيان. سالينا النقط ديالنا سالينا. انا هبط تحت العنوان عاوتاني. شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير لي كوردوني دو ديستيناتور. لو ديستيناتور. اتونسيون هنا راه اكسبيديتور ديستيناتور ايميتور فيها اور الذي يكتب الرساله. هنا ديستيناتور او بعد تلقاو لو ريسبتور. الوغ هاد ار الذي المرسل اليه كي ريسو لا لتر اللي تيشد الرساله. مادام انها ادمينستراتيف ديال لادمينستراسيون، اذا غادي يكون فيه غادي يكون الاداره يعني مدير او مسؤول على ديك الاداره، الشاف تماك او لا ديريكتريس هي اللي غادي تشد البريه. الوغ اللي تيشد تنقول له لو ديستيناتور، المرسل اليه معلومات عن المرسل. سي با ما عرفت فين نكتبها. المرسل اليه. اوكي المرسل اليه. يبان لكم كانت شي مخلقه نهضر معكم بعفويه بالدارجه بالطريقه اللي بغيتو تفهموا، لحقاش انا عارفه اش نقول. انا داخله مع التلاميذ بزاف وتنشوف المعاناه ديالهم وتنهضر معاهم، تلقى بزاف مساكن باغيين يفهموا. راه ماشي كل سنه راه باغيين. كاين بزاف تلقاو صعوبه في الفرونسي مع الاسف. ماشي كيفاش نقولوا، ماشي هما المذنبين، ما نقدروش نهضروا في هذا الموضوع، مي مع الاسف لذلك انا تنحاول نهضر بالدارجه باش تفهموا. اوكي لان غادي يكون عندكم في الموحد وغادي يكون عندكم مراقبه مستمره موحده وغيعطيكم هذه الرسائل. اذا وليداتي سير فو بلي ديروا هادشي اللي قلت لكم، ربحوا النقاط، لان هذا سهل. غتكتب المعلومات هنا ديالك انت اللي باغيه تكتبي الرساله، صافي سهله مالا. غتجي هنا تكتبي التاريخ والمدينه تاع داك النهار، تحت التاريخ والمدينه غتكتبي المعلومات ديال ديك الاداره، لان في الامتحان في اي امتحان في قسم اي تمرين راه تيكتبوا لك المن. غتكتبي لو ديريكتور مسيو، هنا تكتبي مسيو لو ديريكتور، مدام لا ديريكتريس، ليكول السميه ديال ليكول، او مسيو لو ديريكتور دو ليتابليسمون مؤسسه فلانتا، او فهمتيني يعني داك العنوان من ديك الاداره اللي بغيتو تكتبوا سميتها. عارفين الاسم ديال لو ديريكتور ممكن لكم تكتبوا مسيو لو ديريكتور علوي احمد علوي كذا باشي كذا كومبروني، ولكن ما تنساوش مسيو ديريكتور او مدام لا ديريكتريس. صافي مزيان. حنا ربحنا جوج نقاط هنا جوج نقاط هنا جوج نقاط هنا الحمد لله. اوكي المرحله الاخرى نجي عاوتاني هنا ضروري هنا ضروري تكتب هاد اوبجي. شنو هو الهدف ديالك؟ شنو بغيتي انت دابا كاتبه لي الرساله؟ شنو لوبجي؟ علاش كاتبه هاد الرساله؟ لوبجي سميت شنو تطلبي؟ شنو باغيه؟ ضروري تكتبوا هاد السطر هذا لوبجي. هاد لوبجي بعدا ضروري. هنا غادي يكون اختلاف، ولكن السنه الثالثه اعدادي هادشي اللي عندهم هاد الساعه دوموند دوتوريزاسيون، الاذن، طلب الاذن. اوتوريزاسيون ما تنعرفش نشرح بالعربيه والله عذروني بزاف، يعني تنشرح فرونسي الفرونسي. المهم بالدارجه يعني طلب الاذن باش ندخل المؤسسه ديالكم، ندير فيها اجتماع مثلا، ندير فيها مانيفيستاسيون، ندير فيها واحد النشاط مثلا بمناسبه البيئه. انا بغيت هاد ليتابليسمون، انا بغيت هاد المؤسسه ديالكم مثلا هذا الصنعه هذا بغيت ندير واحد الاجتماع، بغيت ندير واحد النشاط، بغيت. المهم راه امبوسيبل باش نقتحم واحد المؤسسه بدون ان ما نطلبوش واحد الاذن. الوغ هنا دوموند دوتوريزاسيون، طلب باش
ندير اساعد المدير راني فاش تدخلوا الموضوع تتقولوا له علاش بمناسبه وانا تنشوف بان ادارتكم وانت يا تبارك الله عليك عندك واحد الايمان بهذا الشيء وانت تخدمنا وحنا فهمتوني شنو تنكتبوا في هذا في الوسط في لو كور ديال لا ليتر. بون لوبجي ضروري تكتبي اوبجي في لادمينستراسيون ديال دوموند دوتوريزاسيون. اوكي سالينا. الوغ النقاط كاع اللي غنأثر عليكم غادي تربحوا فيها النقاط. اوكي اللي تنأثر بلو روج بالحمر فورمول دابيل. هاد الوسيطه شنو هي فورمول دابيل؟ بحال هنا غيقول لكم شنو هي ليكسبيديتور، شنو هو ليميتور، هنا شنو هو لي ديستيناتور. الوغ غادي تجاوبوا تقولوا ليكسبيديتور سي كي اكري لا ليتر، الذي يكتب الرساله. لو ديستيناتور سي كي روسو لا ليتر، الذي المرسل اليه، الذي يستقبل الرساله. اوكي الوغ هنا فورمول دابيل. كاسكو سا فو دير فورمول دابيل؟ شنو هي فورمول دابيل؟ الوغ اتونسيون فورمول دابيل بور اون ليتر دادمينستراسيون. فورمول دابيل لرساله اداريه تنقولوا مسيو، طبيعه الحال هنا غادي نديرو ماجيسكول مسيو ou madame. Ok, monsieur le directeur, monsieur le directeur, madame la directrice. صافي ما تزيدوش با بلوس ما تزيدو والو. ها نتوما فاش غتكتبوا لو ليو ديروا المعلومات هنا، ديروا المعلومات هنا، تكتبوا هادي لوبجي دوموند اوتوريزاسيون شنو باغيين في هاد الرساله تنطلبوا منكم الاذن. تحت منها مباشره تكتبوا مسيو لو ديريكتور او مدام لو ديريكتور. في هاد البلاصه هادي دابا في هاد البلاصه فورمول دابيل غتكتبوا مسيو لو ديريكتور مدام لا ديريكتريس. صافي ما تزيدوش. هنا تنهضر مع التلاميذ اللي متوسط الحل على قد عقلهم ما تيفهموش الفرونسي. ها شنو يديروا؟ يربحوا النقاط: تاريخ، زمن ومكان، معلومات الشخصيه ديالهم، معلومات ديال داك المدير، اوبجي هذا يكتبوها. حفظوا هادشي، حفظوه كتبوه نقلوه. وهاد البريسه هادي ماشي غيكتبوا فورمول دابيل، زعما هاد البريسه تتسمى فورمول دابيل. شنو هي فورمول دابيل؟ مسيو لو ديريكتور، اما يديروا مدام او مسيو لو ديريكتور. صافي سالينا. ايوا يجيو الوسيطه الموضوع ديال لا ليتر لو كور تنقولوا له الجسد ديال الرساله، يعني النص لو كور ديال لا ليتر الجسد. شنو غيقول هذاك الطلب اللي بغيتي؟ تو سامبلومون فاش كتبتي له مسيو جو فوز ان بري جو فو شنو بغيتي دوموند اوتوريزاسيون شنو هي؟ جو فو فير كالكو شوز في ادارتك، بغيت ندير شي حاجه في ادارتك، بغيت ندير واحد النشاط سي تو. جوج كلمات لهاد السطوره با بلوس ما يزيدوش. هنا باش يبقاو تلاميذ المشكل. داكشي علاش انا بغيت نساعدكم ربحوا النقاط هنا. حتى اللي ما عرفتوش تكتبوا داك الطلب بعدا نتوما ربحتوا النقاط اللي هي اساسيه. صافي سالينا مزيان. سالينا نجيو ثاني للاخر السطر الاخير. ساليتي الموضوع تاع السطوره شنو بغيتي دير؟ بغيت ندير واحد اون فيت، جو فو فير اون سيريموني، جو فو دوموند دو بارتيسيبي شي نو. المهم تاع السطوره شنو خصك دير؟ دير هاد تراديكسيون تحفظها وحدها. اوكي ساليتي السطر الاخير اللي هو ضروري تنقولوا له فورمول دو كونجي. فورمول دو كونجي اش هو لو فورمول دو كونجي؟ قلنا فورمول دابيل هو مسيو ديريكتور او مدام لا ديريكتور. الوغ فورمول دو كونجي تتحفظ. تنقول مثلا je vous prie d'agréer monsieur le directeur l'expression de mes salutations، يعني في انتظار جوابكم، نعطيكم تحياتي واحتراماتي وانتظر. اوكي veuillez agréer monsieur l'expression de mon profond respect. كما قلت لكم نعطيكم احتراماتي، وهذا يعني جوج سطور حفظوهم. التلاميذ انا ديالي تنقول ديما نحفظوا veuillez agréer monsieur l'expression de mon profond respect. veuillez agréer monsieur ou madame l'expression de mon profond respect. سيتو يعني هذه كتبقى لا بوليتيس، الاحترام ديال المدير. ما بعد احتراماتي في انتظار جوابكم المقنع، وشكرا انكم يعني عطيتوا رسالة واحد الاهتمام. لذلك حفظوا جوج. Je vous prie d'agréer monsieur l'expression de mes salutations distinguées. واحدة je vous prie d'agréer monsieur l'expression de mes salutations distinguées. أو
veuillez agréer monsieur l'expression de mon profond respect. يعني هاد جوج سطورة كتحفظوهم غتلقاوهم في المقرر وكتبوهم في الاخر. هادوك هما فورمول دابيل. اوكي ايوا تجي الاخر دير سيناتور ديالك تو سامبلومون وهانتا ساليتي الرساله ديالك. اوكي نتمنى انكم تكونوا فهمتوني ونقدر نكون وصلت لشويه. المهم انا تنشوف انني غنتظن انكم نتوما ماشي مكلخين وغادي تفهموني. الوغ لا ليتر ادمينستراتيف رساله اداريه كما قلنا تتربحوا النقاط في هادو اللي ربحت لكم. عندكم التاريخ لو ليو لا دات، المعلومات الشخصيه ديال المرسل نعم الذي يكتب الرساله، معلومات المرسل اليه. هنا تنقولوا ليكسبيديتور لان غتقول يقول لكم شنو ليكسبيديتور. وكاين اللي ما تكتبش اكسبيديتور تتقول ليميتور سي باغي بحال كاين ليكسبيديتور كاين ليميتور كاين ديستيناتور. المهم كلهم فيهم عقلوا مزيان. هنايا لو ديستيناتير ا اي ار هذا المرسل اليه تكتبوا لوبجي تديروا فورمول دابيل. شنو هي فورمول دابيل؟ مسيو ديريكتور او مدام لا ديريكتريس. هنا قلب الرساله شنو بغيتو الطلب شنو بغيتو ديروا في ديك الاداره عنده. الوغ السطر الاخير ما قبل لا سيناتور ما قبل السينيا تديروا فورمول دو كونجي هي جوج كلمات ديال الادب ديال في انتظار جوابكم. راني قلت لكم قريتها لكم. اوكي maintenant on va partir la partie de la lettre personnelle. Qu'est-ce que ça veut dire la lettre personnelle? On a déjà expliqué tout à l'heure. يعني شرحت لكم ديجا شنو هي لا lettre personnelle. ça veut dire رساله شخصيه اللي تنكتبها انا مي تنكتبها لمون المهم ماشي واحد انتيم. يعني ما غاديش نهضر معاه بالرسميات ما غاديش نهضر معاه بتحفظ يعني غنهضر معاه بكل طلاقه بكلمات بسيطه. واصلا هناك ان ديفيرونس. شوفوا هنا الفرق شوفوا هذه شوفوا هذه. alors سميت الفرق هنا ما كاينش il y a le manque des coordonnées de l'expéditeur le destinateur et le destinataire. شوفوا ها ما كاينش هنايا ما كاينش لي كوردوني صافي تري سامبلومون باسكو هذه رساله اميكال يعني بيرسونال شخصيه نكتبها صديق ديالي ساهله. ولكن الا ما درتيش هادو عاوتاني حتى هو تحيد لك النقط. الوغ هنا عندك لو ليو بحال لا ليتر ادمينستراتيف. الوغ هنا عندكم لو ليو اي لا دات. اوكي توجور تنكتب المكان والزمان التاريخ وفين. اوكي ها انت ربحتي عاوتاني جوج النقط ديالك. تجي عاوتاني هنا تحت فورمول دابيل. عندك كتحب لكم تكتبوا فورمول دابيل نو دوك تكونوا مقلقين حتى لهكا. اتونسيون انا زعما تنشرح لكم شنو هاد البلايصه هي تتسمى فورمول دابيل. شنو هي فورمول دابيل؟ الوغ من بين هذا لا ليتر بيرسونيل الفورمول دابيل شنو هي شير. اوكي شير امي او directement cher Ahmed, cher Karim, cher Soumia, cher Leila, cher Naïma, vous avez compris, cher papa, cher maman, cher cousin, cher tante. Directement, on écrit cher. Ou on peut écrire très cher. Très cher ami. Oui, tu dis très cher ami, يعني عنده واحد لا chaleureuse. بون هاد الشير امي هي فورمول دابيل. هنا فورمول دابيل ديالي هي مسيو مدام. الوغ شوفوا الفرق. اوكي الوغ شير امي مسيو لو ديريكتور او مدام لا ديريكتريس. شير امي شير طونت شير مونا شير سي با كوا. اوكي سي لينا نجيو لو كور دو لا ليتر. هذيك مساله شخصيه ديال الانسان. هذيك ماما كتكتبي لها رساله شنو تقولي لها طون امي غتعرض عليه جو سي با او غادي مي سالوتاسيون اما غتسلم عليه درتي له غير رساله ديال السلام او غادي تعاود له شي حاجه جو سي با موا. يعني انا لا ميمكنليش نعرف. هما يقدروا يعطيوكم لي سيتوياسيون يقدروا يقولوا لكم ها بوركوا غادي تكتب لامي ديالك اما تعرض عليه اما تهنئه لي فو اما ريميرسيمون اما غتشكرو ساعدك شي حاجه اما جو سي با موا اما شي تبرقيقه جو سي با. الوغ المهم انا لو كور ساتيريس او élève يعني هاد الوسيطه تتهم هذاك ليكسبيديتور اللي تيكتب. اوكي
اوكي الوغ هنايا اكثريا تيكتب مثلا شير، مثلا تيكتب شير فاضل، شير لمياء، شير. الوغ تنكونوا عارفين ها شكون هو المرسل، شكون اللي تيكتب الرساله. شفتوا يعني كيفاش ما نديروش لي كوردوني. الوغ هنا فورمول دو كونجي. الوغ فورمول دو كونجي قلنا هنا تنقولوا ديك الجمله مسيو لو ديريكتور vous agréez monsieur agréez nos profondes salutations، يعني فيها سطر ديال الادب مشارجيه. اوكي مي فورمول دو كونجي بور ان امي بسلامه عليك، ابيانتو، في اميكالمون، يعني تتكون كلمات جد بسيطه. جو فوز امبراس، ابيانتو. اكثريا تنقولوا ابيانتو، اكثريا تنقولوا ابيانتو. اميكالمون، remerciement, amicalement, à bientôt, je vous embrasse très fort. Ça y est، هادو هما يعني كلمات جد بسيطه، باسكو هذاك غير امي ديالي ولا ما طونط ولا حتى مون بير. حتى مون بير نقولو جو طومبراس تري فور. amicalement non باسكو طون بير سي با ان امي. à bientôt صافي. الوغ هاد الكلمه à bientôt amicalement جو طومبراس تري فور هادو ضروري تكتب باسكو سي ان فورمي دابيل. غتربحو فيهم النقاط. Cher ami, c'est un formule d'appel, le lieu et la date. Ok? Alors, هنا la signature اللي أنا اللي كتبت الرسالة، أنا كتبت رسالة غادي نكتب مثلا سميرة ونسيني عليها. يعني هنا وريت شكون، يعني كاين الرسائل اللي غيعطيهم لكم هكا في الامتحان ولا كذا، نتوما تيقول لكم شكون هو لي ديستيناتير وشكون هو لي ميتور. اوكي الوغ نتوما خصكم تكونوا انتيليجون، تكونوا مطورين. فاش تلقاو هنا مثلا شيخ امي سعاد، مثلا كتبوا لك شيخ امي سعاد، غايقول لكم شكون هو ليميتور، شكون هو ليميتور دون سيت لتر، سي كي ليميتور دون سيت لتر. الوغ لا ريبونس بيان سور سي غتقولوا سي سعاد. اوكي باسكو قالوا شيخ امي سعاد، يعني هي اللي كتبنا لها الرساله، هي اللي كتبنا باردون le destinataire cher ami سعاد، يعني cher ami هذيك البنت اللي كتبنا لها الرساله سي لو ديستيناتير، المرسل اليها اللي غادي تشد الرساله. الوغ فاش يقول لكم شنو لي ميتور لي ديستيناتور ليكسبيديتور، هي سميره اللي شدات اللي كتبات الرساله. انا تنكتب الرساله في الاخر سينيت. صافي فهمتوني كاين عييت شويه ياكو. الوغ لا ديفيرونس انتر لا لتر بيرسونيل اي لا لتر ادمينستراتيف ان لي كوردوني ديال ليكسبيديتور اي لي ديستيناتور ما كاينينش، ولكن فاش ندير ديك شير امي شير طونط فاتحه شير، الوغ هذيك هي لو ديستيناتور التي كي فا روسو لا لتر، التي غتشد الرساله. اوكي وهنايا لتحت انا اللي كتبت تنسيني، اذا انا اللي كتبت درت انا هي ليميتور. اوكي اذا هاد هما هي لا ستركتور دو لا لتر. نتمنى انكم تكونوا فهمتوني، نتمنى انني نكون وصلت لكم شويه الفكره. غير الهدف من هاد لا لتر بغيت نوريكم انكم فين تربحوا النقاط، لان تيبقاو فيا تلاميذ اللي ما تيفهموش فرونسي، ولكن عندكم هاد الامكانيه خصوصا الدوره الاولى. انا ان شاء الله غندير معكم الفرونسي. الدوره الاولى فيها غير لي لتر بزاف، وبزاف التلاميذ تيتشكاو ما تيعرفوا ما يديروا، ولكن هادو اللي ما اثرت لكم يعني الحمد لله معلومات ديالكم الشخصيه، معلومات المدير، فورمي دابيل شنو نكتب، هذا فورمي دو كونجي نسيني، النقيطات ربحتهم، انا ما نمشيش خاويه بعدا في ليكسبرسيون ايكري ربحت شويه د النقاط. اوكي alors demande d'autorisation. شنو هي demande d'autorisation؟ c'est demander à le directeur ou la directrice de faire quelque chose dans son établissement. يعني تنطلب المدير الاداره العامه باش دير هذيك ديك المؤسسه باش نقوم بواحد الحاجه كلكو شوز، ندير واحد الحاجه الاذن باش يعطيوني اوتوريزاسيون، يعطيوني الاذن القبول باش ندير الحاجه في الاداره ديالهم. او اميكال ها هي مزيان.
الوغ وقلنا الانواع د الرسائل اللي درناهم، لا كونداليونس داكشي واش اخر. الوغ غادي ندير لكم لا دوزيام بارتي باش غادي نوريكم comment accepter une demande, refuser une demande et demander une demande. نشرح لكم بالعربيه. الوغ لا بارتي الثانيه نوريكم كيفاش تطلبوا واحد الطلب وكيفاش تاكسبتيوه. ملي بغيتو تاكسبتيو شنو هما لي فورمول اللي غادي نقول، شنو هما الاساليب التعابير اللي غادي نجاوب. و بور ريفوزي او ديكليني يعني نرفض، تنقولوا ديكليني او ريفوزي. بحال دابا تنقولوا نون جو بو با، وي جاكسبت. المهم كاينين اللي غنستعملوا معاهم لا بوليتاس. المهم هذا كنخليه لكم حتى الجزء الثاني ان شاء الله. ونتمنى تعديروا لي كومونتير يعني كاع الطلب ديالكم اللي بغيتو وانتقاداتكم الجميله واي حاجه كتبوها لي وانا نبقى معكم ونحاول نلبي الطلبات ديالكم. وعاونونا بلي زابوني وبلي لايك. علاش؟ راه باش تتعم الفائده، باش كاع الوليدات ديالي يدوزوا ان شاء الله هاد السنه جميله، وان شاء الله نعاونوهم بكل معنى فيها كلمه ولكي تعم الفائده. والى اللقاء.